اسمع واش قال تونسي هذا الجزائر. الجزائر في كلمة. الجزائر هذيك البلد الشقيق، يحبونا الجزيرية برجولية، الجزيرية باهيين ورجال وعلى الكيف، فهمت كيفاش؟ ومتشاركين مع بعضنا حتى في الشهداء صاحبي، فهمت كيفاش؟ الجزيرية يعجبوني، أنا خدموا معايا برشا أنا في ليبيا، فهمتني؟ حتى لهنا في تونس وخلتهم رجال، رجال صناديد، عبارة أولاد عم، فهمتني؟ ويغيروا على التوانسة صاحبي، فهمت كيفاش؟